هذا هو صوت الفضاء الحقيقي. مبدئيا كلنا عارفين صوت كوكب الأرض لأننا عايشين عليه، لكن في الوقت الراهن راح أسمعك صوت كوكب الأرض من خارج الغلاف الجوي أو من الفضاء. أما هذا اللي راح تسمعه الآن فهو صوت النيزك في الفضاء. أنا بصراحة لم أتوقع هذا أبدا، ولكن تعال نسمع مع بعض صوت اندماج الثقوب السوداء يسوي كيف. أصوات غريبة حرفيا. طيب تعال أسمعك صوت العاصفة الرعدية على كوكب المشتري.